روح ابو بالارض ضربت المقاومة بلشت في النبي صالح من بداية الاحتلال. كان السبب الرئيسي هو بناء مستوطنة في 1976، ومن يوميها كنا نشارك في المقاومة الشعبية. بلشت المقاومة الشعبية المنظمة في البلد في 2009، في 9/12/2009 بعد ما المستوطنين صادروا تقريبا تلتين أراضي البلد، وصادروا كمان عين مية من العيون اللي حوالين البلد. فقررنا إنه ننظم مسيرات شعبية ضد الاحتلال، وكنا كل جمعة بعد صلاة الجمعة نبلش مسيرات باتجاه العين، رفض للاحتلال ورفض للاستيطان ومصادرة الأراضي. عندنا تقريبا 550 إصابة برصاص من 650 عدد البلد، فتقريبا كل أهل البلد بمرحلة معينة انجرحوا أو انصابوا. يمكن هاي من المميزات اللي بتميز النبي صالح، هو مشاركة المرأة في كل أشكال المقاومة. يمكن هذا لأنه إحنا بلد صغيرة، كل البلد 650 نسمة، وكمان كل البلد عيلة تميمة. المرأة الفلسطينية شاركت بالنضال من بداية الاحتلال. بالنسبة إلي أنا بعتبر إنه المرأة هي بتضحي ضعف الرجل، لأنه أول إشي هي العمود الرئيسي في البيت، كل حدا في البيت باخذ قوته منها، الأولاد والزوج والأخ والابن والبنت. فإذا هي انهارت الجميع راح يتأثر على الجميع، وراح هم يكونوا ضعاف وراح يكونوا بلحظة منهارين. كمان هي اللي عم بتربي جيل المقاومة، جيل التحرير. فإذا ما كانت مآمنة بقضيتها ما راح تقدر تخلق جيل قوي إنه يقدر يكمل في مسيرة المقاومة. إشي تاني إنه هي نفسها مستهدفة، هي بيستهدفوها بالاعتقال، بالجرح، حتى يعني أوقات ممكن تخسر حياتها لمشاركتها في المقاومة. وأكبر مثل إنه اللي عم بيصير هسه بالبلد، إنه اعتقلوا 3 بنات عندنا، واحدة منهم طفلة وأمها وبنت عمها، لمجرد إنه كانوا في بيتهم والجندي دخل على البيت وهم حاولوا يطلعوا وكانوا يصرخوا على الجندي. فال3 دخلوا السجن لهذا السبب. بحاول شيء انه يعني بيعتقلوا أطفال كثير مثل عهد التميمي ونور التميمي وكثير أطفال، وبنصاب بكثير أطفال. في عنا كمان مستوطنة قريبا بنت على أراضي من النبي صالح، وفي على المدخل حاجز بيسكروه دايما عشان يعني يمنعونا إنه نروح على المدرسة أو نرجع من المدرسة. الجيش الإسرائيلي أخذ بنات خالتي وبنات وبنت عمتي عشان كانوا هان عند الباب. يعني جيش الاحتلال الإسرائيلي كان بده يدخل على الباب، ومن هنا شو يعني يضرب غاز على
الأولاد الصغار، فعاهدوا نور ما خلوه يدخل عشان بدهمش إياه يضرب على الأولاد الصغار، فكان فيديو مصور واعتقلوهم عشانه. ها نحن بمسيرة النبي صالح نقاتل ونكافح ونريد تحرير أرضنا. اليوم بدأنا بمسيرتنا من النبي صالح إلى هنا، والتقينا مع اليهود وجيش الاحتلال. جهاد تلفزيون فلسطين، النبي صالح. طبعا بلشت أصير صحفية من لما كان عمري 7 سنين، لما شفت إنه فيش يعني صحفيين كفاية يغطوا الأحداث اللي بتصير في النبي صالح، مش بس في النبي صالح في فلسطين. فأنا يعني حبيت أكون صوت الأطفال الفلسطينيين اللي بيعانوا واللي كل يوم يعني بصير معاناة أكبر من اليوم اللي قبله، فصرت صحفية. طبعا مش ما حطوا يعني بس على عائلة التميمي، في كثير، مش بس عائلات، في كثير ناس دايما يعني بحطوا عينهم عليهم عشان دايما بيكونوا مقاومين وبيكونوا يحاولوا يوصلوا رسالة. فإحنا كعائلة بنحب نوصل رسالة ونفرجي العالم إيش بصير عنا.